هيفوتك كتير لو ما جربتيش وصفة المارشميلو بالنوتيلا، هتبقى لذيذة قوي قوي للولاد في المدرسة. يلا نبدأ خطوة بخطوة. هنحط كوبايتين مارشميلو، معلقتين زبدة، معلقة فانيليا، هنحطهم على النار لحد ما يبقى الخليط سايح كده. وبعدين هنضيف 3 كوبايات من الرايس كريسبي، وممكن نستبدله بعين الجمل أو أي مكسرات تانية. هنقلب، هنرصهم في قالب الكب كيك، هنضيف صوص الكراميل والنوتيلا ونزينها بالرايس كريسبي، أو لو استخدمتي أي نوع مكسرات تانية هنحط القوالب في الفرن، وبالهنا والشفا. هستنى رأيكم في التعليقات.